وادم جات تسولف، الا انت تسولف تخلي المهجوم صاد علي. ما بقى يمي لون عام، خلص الانعارات. سديت كيس الجبس، انا ارم من الجبس، من اشرب لي بيك ارم لي جبساي. سديته، قلت خاف تعقب وراي، اروح اضرب لي اميط لي زبوق بالمرافق ابور وارجع. والله طبيت بالتواليت، اني كل افكاري بالتواليت بالمرافق. من اقعد بالمرافق تجيني افكار بيولوجية وتكنولوجيه. واني يا اخوي صارت عندي فكرة اني اسكر الفارغ، فقلت انا قاعد وحدي بس انا شارب كثير، خل تجي تضرب لها بيك. وطب المطبخ واجيب صحن مال شاي، هذا الفرفوري المطعم بالقوري، واحط بيه جبس وارد فوقه ويسكي وازقله جوا الثلاجة. قلت العب بها يا بس ما ليلتك سودة يابا. ورا 4 دقائق 5 دقائق بالتحديد، ولو اني ما احدد بذاك الوقت كنت مسلمها ترى. شو الفارة جت تمشي علي قبل، اشيل نعال اهوب عليها ما اريد اضربها، اريد ما قبل جت علي. يا اهلا وسهلا، مديت ايدي على رجلها رفعت رجلي، يا اهلا اختي العزيزة، تشرفت وتزرفت في معرفتك يا الاخت. شلتها من ايدينها سويت لها هيك رميتها. ايه قلت صايرة فيطي فوله، واروح لك الماعون مو ماكلك جبس وهذا صار بي ويسكي وسكران الفار. قلت ما زال انا وحد يميطر ماعون اخر، درت لها النوب جبس، حطيت لها ويسكي وهي تلطع. لطتها بس يابا شو اني ما منتبه، ورا شوية انتبهت على الفارة صارت كبيرة كبرى، تاري ينفخ قام فيها الويسكي. اني هذاكني اللي قعدت المخدة نمت، صبحت الدنيا ماكل الفارة لا راس ولا ذيل، صايرة طوف فاطسه مفوخه وفاطسه يمي. قلت لها ان شاء الله فارتي الاخرى يا الاخت، انت ودعتي بعد، غادرت الدنيا الى الاخرة.